السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إخواني أخواتي، أتمنى أن تكونوا بخير. مرحبا بكم في هذا الفيديو الجديد. إذا اليوم غادي نهضروا في هذا الفيديو على النصب. بزاف ديال الناس كتنصب عليهم في الانترنت، سواء في الانترنت ولا في الواقع ولا في التليفون ولا في الهاتف. لا، وكما كنقولوا عندنا واحد المثل المغربي كيقولوا له الكذاب كيقضي عليه، او لا الطماع كيقضي عليه الكذاب، الطماع كيقضي عليه الكذاب. فبزاف ديال الناس مساكن كيطمعوا انهم غيربحوا ولا شي حاجة، في الاخر كيكذبوا عليهم، كيتنصب عليهم. فملي كتشوف الانترنت راه ما كايناش شي حاجة اسمها الربح من الانترنت، ما كايناش شي حاجة تكون ماشي راك فوزتي ولا ربحتي معانا، ما كايناش شي حاجة نهائيا. ما كايناش cliquer هنا تربح ولا خلصت تربح ولا، ما كايناش الربح في الانترنت، ما كايناش شي حاجة اسمها الربح. كاينه الخدمة، خدمتي هاد الحاجة غتربح هاد الحاجة، اما شي حاجة زعما تربح ما كايناش الربح. الربح ما كاينش، كاين الخدمة، كاين العمل على الانترنت، كاين انسان كيضرب تماره الى اخره باش كيتخلص، باش كيربح الفلوس. اما cliquer هنا، cliquer على الرابط وتربح قدا، ولا راك فوزتي معانا ولا، فديك الشيء غير النصب وصافي، النصب والاحتيال على عباد الله. فبزاف ديال الناس خصهم يردوا البال من هذا النصب، يعني شي حاجة بسيطة صراحة الله، الانسان ما كيردش البال وصافي. كتدخل شي موقع ولا شي حاجة، كتكون كتفتش على شي حاجة في جوجل، كيجيك ايميل مثلا، الجيميل ديالك مثلا كيقول لك هنيئا لك فزت معنا بكذا كذا كذا، ولا كتلقى شي رابط اضغط هنا سوف تفوز وما عرف شنو ما عرف شنو. فانت كتكون طماع، انت كتكون بريء، يعني براءه والجهل ولا ما عرف شنو، كتمشي كت cliquer على ديك، كتمشي كت cliquer على ديك ال link، كيسرق لك الهاتف ديالك ولا التصاور ولا، ثم يضطر ليبتزك، كيقول لك يا اما تصيفط لي قدا ولا نشر التصاور ديالك، يا اما تعمل هادي، يا اما اش داني انا. ديما انسان يرد البال ديالو. كاين بزاف ديال انواع السرقة، كاينين كيعيطوا لك في التليفون كيقول لك راه ربحتي معانا، مبروك عليك كذا، هادي حنا كنعيطوا لك من هاد الشركة كذا، راه انت اخترناك من بين ما عرف شحال من واحد كذا، فزتي معانا كذا، دابا شوف راه باش تلقى الهدية ديالك ف خصك تصيفط لينا 50 درهم تعبئة ولا 100 درهم ولا شهادة التخربيق. دابا منطقيا فين المنطق في هادشي؟ منطقيا شي واحد يعيط لك يقول لك انا الشركة كذا، اييه مرحبا سيدي واخا اييه كذا، ولكن ملا كيفاش انت شركة ونصيفط لك انا 50 درهم تعبئة ولا ما، فين المنطق في هادشي؟ دابا انت كتقول انك شركة ما عرف شنو كذا، وواقفين على 50 درهم ديالي. ولا بعض المرات كيصيفط لك l'application، كيصيفط لك الرابط كيقول لك ربحتي معنا قدا قدا، ربحتي معنا شي هديه، شي ايفون ولا شي حاجة، كيقول لك باش تهز الايفون ديالك خصك تخلص $5، ها هو الرابط، خصك تدخل هنايا تخلص $5 رسوم التسجيل ولا شي لعيبات ولا شي حاجة باش تربح الهاتف. شوف على زعما شي طرق فشكل. دابا هادو راه عيطوا لي واحد المرة، انا هادي عامين وقيله، عامين ولا 3 سنين كاع، عامين عيط لي واحد السيد، السلام عليكم بخير مزيان كلشي مزيان كذا، وانا كنت déjà عارف، كانت عندي فكرة مسبقة، يعني déjà سمعت هاد القضية انهم كيعيطوا للناس كذا. عيط لي واحد السيد، اهلا لاباس بخير مزيان كذا، وانا غير في الاول شكيت فيه وبقيت كنموت في الضحك، يعني في الاخر بقيت كنموت بالضحك. قال لي ربحتي معانا كذا، قلت له اييه مزيان ايوا. قال لي دابا شوف غتمشي لاقرب وكالة ولا فين كيتباع ديك اورانج، واقيلا اورانج، كان اورانج ولا انوي، نسيت، يا اما اورانج ولا انوي. قال لي غادي تصيفط لي 3 ديال التعبئات 50 درهم باش تدي ال cadeau ديالك ان شاء الله الهدية. وانا نطلق ليها بواحد الضحك وبقيت كنموت بالضحك، بقيت كنضحك بالجهد. عاد ديك الساعة هذاك الاخ يعني حس بيا باللي انا، حس بيا باللي عقت به. قلت له صاحبي حشوم عليك، شنو كتعملوا، علاش هذا الشيء كذا. في الايامات ديال الكوفيد في الاول قال لي وانت عارف كذا الازمة كذا. قلت له واخا الازمة ليكون الازمة ماشي هاد الطريقة، ماشي عمل شي طريقه اخرى، ماشي خدم على راسك، بيع وشري اونلاين كذا، ولكن بهاد الطريقة صاحبي ما. هو قال لي وانت عارف الازمة، ديك الساعة راه رجع للطريق. قلت له الله يهديك وصافي، دابا اش كتعمل هادشي اللي عطا الله. قال لي اسمح لي كذا هادي ما عرف شنو كذا. راه شوف النصاب راه ساهل تعرفوا، بعض المرات انسان يميز غير بالعقل. كاين هادي واحدة الطريقة، كاين طرق اخرين كيقول لك صيفط لي النمرة ديال الحساب البنكي، ماشي النمرة ديال الحساب، لا النمرة اللي كاينه في la carte ديال البنكه، النمرة هذيك النمرة كيقول لك زيد قلب كارطه، صيفط لي هذوك الارقام اللي تما كيكون فيها 16 ديال الارقام، كيقول لك صيفط لي هذيك 3 ديال الارقام. ولا سكرينيها فوقاش كتسالى الكارطه هكذا. هادي كيسرقك، كيصيفط البنكه اخرى، شي بنكه ديالو، ولا كيشري شي حاجة اونلاين، ولا كتوصل. دابا ضروري خصك تاكد، كتوصل بشي ارقام. المهم كيصيفطوا 6 ديال الارقام، كيقول لك صيفط لي ديك الارقام، كيبقى يهضر معاك باش كيسرقك انت بلا ما تحس. ولكن كيكونوا احترافيين، هادو كيكونوا مجتهدين شويش، كيكونوا احترافيين. يا اما كيسرقوا لك المعلومات ديالك، ولا كيتاكدوا، ولا بعض المرات كتكون دفعتي مثلا شي دواء، شي ادويه، شي حاجة، ولا عملتي شي عملية، ولا كتسنى مثلا يجيك شي فلوس من CNSS ولا شي حاجة. تما فين كيستغلوا الفرصة، تما فين كاينه الغفلة. يعني كيقول لك حنا من CNSS، ولا حنا من هاد الشركة، ولا كذا، ولا بغينا نصيفطوا لك التعويضات ولا هادي، او لا هادوك الناس مساكن اللي كيتخلصوا في هاد الراميد ولا شنو كيقولوا، هاد المعاونه اللي عطاتهم الدولة مؤخرا، كيعملوا ديك القضية عاود. كيقول لك حنا راه من طرف هذيك المساعدة اللي كنعطيكم كل شهر كذا، راه هاد المرة غيصيفطوها قبل ان شاء الله كذا. هادي كيطلبك شي معلومات ولا الحساب البنكي ولا شي لعيبة ولا بالعاني باش يسرقك، باش النهار اللي غتوصل ديك الحصيصه كيعملها فيرت كيديها. فهاد الشيء ديال السرقة والنصب وكذا فكاين بزاف دابا مؤخرا. انسان ديما يرد البال وصافي. اي واحد عيط لك قال لك اعطيني النمرة التليفون، ولا اعطيني la carte، ماشي نمره التليفون، اعطيني la carte nationale، ولا النمرة ديال la carte nationale، ولا النمرة ديال الحساب البنكي، ولا فمستحيل يكون البنكه يطلب منك هاد المعلومات، او لا شي حد، ولا مشي اتصالات، ولا شي، ولا يقول لك صيفط لي التعبئه، ولا يقول لك مثلا هذيك دارت اللي كانوا كيعملوا وشدوا بزاف ديال الناس. دارت مثلا كيقول لك شوف غتخلص معنا 500 درهم، بعد شهرين 3 شهور ان شاء الله غادي تربح 25% ولا 30% ولا. فين كاين هادشي؟ فين هو غادي؟ غير كيسرقوا عباد الله. وشكون اللي كيطيح في ديك المشكل؟ هذاك اللي طماع، الناس اللي طماعين، الناس اللي طماعين كيقضيو عليهم الكذابه. انسان كيطمع كيقول غادي نربح، غادي نعمل، في الاخر ما كاين والو، كيمشيو كيديو له ديك الحصيصه وكيخليه كيشوف. اولا كيقول لك دخول راك ربحتي معنا واحد الهدية، باش تديها خصك تخلص قدا وقدا كذا هادي. وهكذا انسان يرد البال فيما يخص هذا الشيء ديال النصب. وسع بزاف، كاينين بزاف. يعني دابا ما تحشي كيصيفط لك غا lien وصافي، كيقول لك عاجل cliquez هنا وسوف تربح هديه وما عرف شنو غادي تربح، ارسل هذا لصديقك كذا. انت كتصيفط كيجيك الفيروس كيرون لك PC ولا التليفون، ولا كيبيراتي داكشي كامل، كيدير لك تصاور كذا، وكيبقى يبزك. يعني يقول لك شوف يا اما تعمل هذه ولا نشر هذه، يا اما تعطيني قدا ولا نشر التصاور ديالك ولا نشوهك ولا ما عرف شنو ولا. المهم انسان خصو يرد البال وصافي. كاين بزاف، بلا كاين بزاف هادشي وسع بزاف. كاينين حتى في المواقع، كيعمل موقع مثلا بحال الموقع ديال السفر، تقطع الطيارة مثلا، كاين التزوير، كاين العمرة مثلا، كاين هذوك مثلا السياحة ملي كتبغي تسالى كيقول لك عاجل رحله من طنجه الى مراكش فقط ب 200 درهم ولا 150 درهم ولا 300 درهم ولا. كينصبوا على عباد الله. كيعمل موقع، الناس كيخلصوا فلوس، كيقول لهم نهار 20 في الشهر، نهار كذا في الشهر، نهار، وهي ما كاين والو. كينصبوا على عباد الله وكيهربوا ديك الماري، كلشي كيكون مزيف، كلشي كيكون مزور، كيحرقوا ديك النماري، كيسيبوا داك الشيء وكأن شيء لم يكن. كاين بزاف ديال الطرق يعني ديال النصب، الطرق يعني هادشي ديال التكنولوجيا كذا. الناس في عوض يستغلوا التكنولوجيا في شي حاجة الصالح ديالهم، شي حاجة مزيانه، هما كيستغلوا انه يسرقوا عباد الله. ولكن القانون خطير في هادشي، يعني ما كيرحمش. انسان خصو يتشكى، يعني اذا كان شي حاجة وقعت ليه شي حاله نصب ولا شي حاجة، فخصو مباشرة يتشكى باش كي يضعوا حدا لذلك. حيتاش كاينه دابا الشرطة التقنية، كاينين الناس اللي متطورين متخصصين في داكشي، دغيا يحصلوه، يعني دغيا يوقفوا داك الشفار، ما بقاش بحال شحال هادي. يعني من خلال المكالمات، من خلال التتبع، من خلال الهاتف، من خلال الترصد، من خلال يعني كاين بزاف ديال الطرق باش دغيا. غير هو حنايا اننا ما كنتشكاوش، بزاف ديال الناس ما كيتشكاوش واخا كيتعرضوا للنصب، وهذا كل واحد كيستر، كل واحد كيقول غيضحكوا عليا الى اخره. فهذا ما كيقول ان هذا صافي كيبقى داكشي مستور، هاد النصابه يستمرون في نصبهم على عباد الله. بلا ديك les applications، كيخرجوا les applications كيقول لك ديال المشاهدات تربح، خصك تشاهد 10 د الفيديوهات وتربح 10 دولار، خصك ما عرف شنو. les applications بزاف الروينه، كتبقى تشارك تشارك تشارك، كتشاهد وكتشرد، تشاهد الفيديوهات ولا في المواقع، ولا كتبقى تدخل شاهد الفيديو، شاهد شاهد شاهد، كتقول انا غنربح، كيقول لك شوف النهار اللي غتربح ان شاء الله 5000 درهم غادي نصيفطوها لك، خصك حتى توصل 5000 درهم عاد غادي نصيفطوها لك الحساب البنكي ديالك. كتسنى انت كتقول دابا نربح دابا نربح، غير كتبغي تقرب لديك 5000 درهم كيعملوا لك شي مشكل، شي خلل، شي حاجة. انت كتكون ضيعتي واحد شهرين ولا 3 شهور وانت كتشاهد ليهم، يعني ديك المشاهدات مشاو كلشي. فكاين غير النصب، كاين بزاف ديال حالات النصب. فديما انسان يعمل في البال ديالو ان الانترنت ما فيهش شي حاجة اسمها الربح، ما كايناش الربح من الانترنت، كاينه هذاك القمار، يعني كتقمر وكتربح، اما من غير هادشي ما كاينش. كاينه الخدمة، الانترنت كيخدموا كيربحوا الفلوس، ما كايناش شي حاجة cliquer هنا ويخرجوا لك هنايا فلوس، ما كايناش شي حاجة ربحتي معانا ولا فوزتي معانا ولا، ما كاين حتى حاجة، هذاك غير النصب وصافي. كيبغيو ينصبوا على عباد الله. ردوا البال ديالكم، ديما انسان يكون مطور، وعمركم تعطيو الحساب البنكي ديالكم لشي حد، حساب البنكي ولا، وبعض المرات واخا تعطيه الحساب البنكي ما كنقولش الحساب البنكي ال RIB اللي فيه 24، لا، هذا la carte، هذيك la carte ديالك ديال البنكه، هذيك الارقام والارقام اللي موراهم. دابا هادو واخا تعطيهم له وتعطيهم الارقام اللي موراهم، المشكل فينا هو ملي كتاكد، ملي كيقول لك كيصيفط، كيجي لك ال message النمرة ديالك التليفون، كيقول لك اعطيني التاكيد، اعطيني هذوك الارقام، ملي كتصيفطهم فتما فين كيسرقك زعما، يتم النصب عليك. الله يحفظ، الله يستر، الله يحفظنا واياكم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ردوا البال من هذا الشيء، راه هذا الشيء خطير. بالنسبة فيما يخص هذا النصب هذه اخر، كاينه واحد القناة خاصة ديال الحوادث ديال هذا الشيء ديال النصب كذا. صراحة كنت كنتابعو بزاف انا شحال هادي، وكنت كنتعلم منه بزاف ديال الحاجات ديال النصب. كيقول كيفاش خصنا نتعاملوا الى اخره، وقصص ديال النصب بزاف كيتعاودوا. واحد القناة اسم هذاك السيد اسمه عموره، وقيله قناة عموره، انا غادي نحطها لكم في صندوق الوصف. قناة عموره، قناة عموره وقيله، قناة عموره فيها كيهضر على قصص ديال النصب الى اخره. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.